السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ايتودي ا ليترونجي. هاد الحلقه غنديرو التتمه نتاع السلسله اللي درناها واللي كتهم دوسي فيزا ايتوديون. فإلا كنتو كتشوفوا ان المجهودات نتاعنا في مستوى، ما تبخلوش تدعمونا يعني بسبسكرايب ولايك باش نزيدو نضيفو لكم معلومات جداد اللي كتهم الدراسه في الخارج. دوسي فيزا ايتوديون على حسب لو غارون اللي ساكن في المغرب، فلي دوكيومون اللي كيطلبوهم لينا اولا كتكون عندنا لا كارت ديدونتيتي ناسيونال الا كانت عنده ناسيوناليتي ماروكان، ولا ان تيتر دو سيجور يعني ديك لا كارت دو ريزيدونس اللي كيعطيوها الناس اللي ما عندهمش لا ناسيوناليتي ماروكان. كنزيدو رونفورسيو الدوسي باغ ان لين دو بارونتي واللي غندير لكم اللين في الديسكريبسيون باش يمكن لكم تجيبوه بسهوله. كذلك كيطلبوا لنا واحد لا تيستاسيون دو بريز ان شارج. هاد لا تيستاسيون لو غارون ديالنا كيعمرها ويسنيها وكذلك ليغاليزيها لحقاش كتولي فالابل و اكسبتابل بالنسبه للكونسولا. فهاد لاttestation le garant s'engage à verser une somme d'argent de 615 euros. يعني كي لو غارون كيوفر لها الطالب واحد المبلغ ديال 615 اورو باغ موا باش الطالب يعني يخلص بها اللوجمون نتاعو، الاحتياجات الشخصيه وكذلك المصاريف الدراسه. من بعد كان نجيبو واحد لاتيستاسيون دو اتيستاسيون بانكير. هاد لاتيستاسيون بانكير يعني كان سيرتيفيو بها كوم كوا راه عندنا واحد لو كونت يعني بلوكينا فيه لارجون على حساب هاد ليتوديون. وهذا الشيء يعني ضروري فاش كيكون عندنا لو غارون يعني ريزيدون او ماروك. بالنسبه للغارون باش كنبينو بلا راه ان غارون يعني سولفابل وعنده لي ريسورس، يعني كيف ما كانت لاكتيفيتي اللي كيدير فاش كيكون سالاريي في المغرب، فضروري ما كيطلبوا لينا هاد لي دوكيومون هادو باش كنجوستيفيو بهم لي ريسورس دو غارون. دونك عندنا لاتيستاسيون دو طرافاي كيجيبها هاد لو سالاري كيجيبها من الخدمه ديالو، كيجيب كذلك واحد لو بوردورو دو لا سي ان اس اس وهذه على حساب يعني التقاعد، بالاضافه ل 3 ديرني فيش دو بي ضروري ما كيخص يعني يكونوا طواله، وكذلك لي 3 ديرني رولفي بانكير باش كنبينو بلا يعني لي ريسورس راه باقيين عاد كاينين عند هاد لو غارون، ماشي دي ريسورس يعني اللي قدامين. بالنسبه لو غارون فاش كيكون كوميرسون يعني طرافاي بور سون كونت ماشي سالاريي يعني ما خدامش عند شي شركه، يقدر يكون كذلك يعني سالاريي مي عنده ستاتيو ديال كوميرسون، فكيخصو يجيب واحد لا فوتوكوبي ديال لو ريجستر دو كوميرس نتاعو او سينون لا كارت بروفيسيونيل. وهذه راه لي كوميرسون يعني عارفينها يعني بسهوله غير نطلبوها ليهم راهم غادي يجيبوها لنا. كذلك كنوفروا واحد داني افي دو باتونت وداك لو بوردورو ديال البيمون ديالها لحقاش ضروريين، بالاضافه للداني افي دامبوزيسيون يعني اعلام بالضريبه كوم كوا راه لو غارون يعني راه كيخلص لي زامبو نتاعو في المغرب. ونضيفوا لهذا الشيء لي 3 رولفي دو كونت يعني بيرسونيل اللي كيهمو هاد لو غارون اي لي 3 رولفي دو كونت بروفيسيونيل اللي كيهمو ديك لاكتيفيتي نتاع هاد لو غارون بويسكو إلي كوميرسون. هادو يعني دي دوكيومون يعني امبورطون باش كيبينوا لا سولفابيليتي ديال الغارون و الكونسولا فاش كيشوف يعني ان دوسي كومبلي ان غارون يعني اللي عنده هاد لي ريسورس هادو، ف ماليش يقدر انه يدير واحد لو غوفو ديال الفيزا سواء الا كانت يعني حالات يعني ما غاديش نتطرقوا ليهم. ولا كان عندنا لو غارون يعني روتريتي، ف يعني هذه بسيطه كنجيبو غير واحد لاتيستاسيون دو فيرسمون دو لا بونسيون كوم كوا راه كيستافد من ديك التقاعد نتاعو، و لي 3 ديرني رولفي بانكير كيما لاحظتوا في لي 3 ديرني رولفي بانكير كنشاهدوهم يعني في 3 الحالات الا كان الغارون سالاريي كوميرسون
et retraités. Donc, faut toujours mettre les 3 derniers. Et là, quand on a le garant résident à l'étranger, France, Espagne, même à l'étranger, mais quand je suis au Maghreb, car si يقدم لنا واحد l'attestation de prise en charge. L'attestation de prise en charge, le garant qui est attesté comme quoi راه غادي يصيفط ديك 615 € l'étudiant, يعني sans blocage. غير غادي attester comme quoi il va envoyer de l'argent à l'étudiant, mais ما كيكونش عندنا le blocage في هذه الحالة. بالنسبة les pièces d'identité et attestation de lien de parenté فهما نفسهم sauf dans ce cas يعني l'attestation pièce d'identité soit تكون يعني ديال nationalité étrangère Espagne ou la France ولا كانت عندهم la carte de séjour ça passe aussi. attestation de lien de parenté دائما يعني كيخصنا نديروها باش كنرونفورسيو لو دوسيي نتاعنا كنرونفورسيو يعني كذلك ان هذا لو غارون راه سولفابل و يعني من العائله المقربه ماشي شي واحد اللي تلاقيناه بحال هكا وقلنا ليه دير لينا غارون. الا كان الغارون يعني على ليترونجي فلي دوكيومون اللي كيطلبوهم لينا تكون عنده ديرني افي دامبوزيسيون كوم كوا راه كيخلص لي زامبو في هاد البلاد اللي فيه وكذلك les 3 derniers fiches de paye ou les 3 derniers relevés bancaires في نفس الحالة بحال إلا كان في المغرب يعني هادشي كان اتيستيو كوم كوا راه عنده لي ريسورس باش غادي يقدر يصيفط لينا ديك 615 € par mois. يعني في هاد الحالة ضروري كيخصنا نديرو ديك لاتيستاسيون والاتيستاسيون من الأفضل لحقاش ما كتكونش ليغاليزاسيون ولكن من الأفضل يعني تكون سينيا في لا ميري باغ اكزومبل هنا في فرنسا تكون ديك لا سيناتور وداك الطامبون تاع لا ميري باش يعني كتبين بلا راها يعني سيرتيفي. pour plus d'informations concernant le garant إلا كان في فرنسا ندير لكم لو لين باش تشوفوا لا فيديو اللي سبقنا وتحدثنا فيها على هذا الشيء وكذلك لو غارون إلا كان في المغرب وعلى حسب لو بلوكاج ندير لكم لو لين تاع لا دوزيام فيديو وما تنساوش تدعمونا بسبسكرايب ولايك.